السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. chers élèves, merci infiniment d'être fidèles à votre cher Bilal Mustafa et bienvenue dans cette séance. La séance sera sur la dérivation. Alors, dans cette vidéo, on va s'intéresser à un exercice. Et voilà donc, comme vous voyez, c'est un exercice. اللي خاصكم تعرفوا واحد ليكزارسيس كي سوبوز لو بلو سوفون او كونترول، يعني تعطى بحالو بزاف في الكونترول با اكزاكتومون، تقدروا تلقوه هو نفسه داكور، لانه بزاف ديال دي زيكزارسيس كي سو تروف او مانيوال اكزيست اوسي او كونترول، مي لا بليبار دو تون تقدروا تلقاو دي زيكزارسيس اللي هما سيميليار تيشبهوا لهذا تقدروا تلقاهم في لي كونترول داكور. فوالا دونك كومونسون لا بروميير كيسيون. Adnan les données, voilà, il y a la fonction, l'expression de là. Première question, déterminer df. Alors, comment on peut déterminer df? C'est très, très, très facile. J'écris df, x appartient à r, tel que, on dit seulement racine. Donc, lorsqu'on a un racine, alors on va faire quoi? À l'intérieur de la racine, on dit le supérieur égal à 0. D'accord? Très bien. Et par la suite, j'écris x appartient à r, tel que x supérieur égal à 1. Maintenant, donc, je suis en DNA. Je vais savoir. صافي يلا قولي ما نديرش بابا بسالات تري يلا يلا اسكت خلي ندير فيديو صافي يلا ابقى جالس ونجيب ولدي نجيب ولدي واحد حاجه زوينه انا نقول لك واخا صافي انا نقول لك ولاتي انا نخبرك يا بابا voilà donc chers élèves pardon pour ce cette rupture, voilà donc mon fils gal sous le genou, voilà donc il est malade au chasso il peut pas bouger le nombre et tout chez sa mère il est dort, voilà donc je dois occuper de lui et voilà donc c'est pour cela donc elle doit rester à côté de moi et voilà donc moi je partage avec vous tout d'accord et mais un dish mouchkil la vidéo se lance comme ça et voilà donc d'ailleurs la plupart des vidéos ou bien mes vidéos koulhom bhalak d'accord donc tankhdem spontanément mais un dish montage des vidéos et voilà di tankarra bzaf les vidéos re bach ta'rfo la plupart des gens ou bien les élèves qui se trouvent sur ma chaîne et à la fois tu as regardé et la plupart des temps tu as dit que révision tu as dit la vidéo que tu as lancé mais tu as dit la vidéo une fois tu as lancé alors là nous qui nous avons dit les élèves et attendent quelqu'un nous a dit que nous avons fait les vidéos parce que nous avons fait les vidéos parce que nous avons fait les comptes au moins bah, il faut mourir de ça d'accord donc on est obligé parce que nous avons fait les vidéos le montage mais nous avons lancé nous avons fait les exercices يلا كلاس باش نجيب لك حاجه صافي يلا كلاس يلا كلاس صافي نكملوا هادي ونوض نمشي الوغ لا دوزيام كيسيون كالكولي ليميت دي اف دو اكس كون اكس تنفير بلوس لانفين وي دونك اون ليميت دي اف لي اكس كون اكس تنفير كنت نسولي دير لي بسادات دابا اجلس معايا وبقى حدايا حيدي انا حيدي يدي وراه طيح وليدي انا بقى حدايا بقى حدايا دابا دابا هاك شد تمايا وبقى حدا باب اون ليميت دو اف دو اكس كون اكس تنفير بلوس انفيني ايكال كوا دونك هنا عندنا ان سول اكسبرسيون اون سول اكسبرسيون دونك غنغومبلاسي دونك جيكري كوا ليميت ديال اكس موان دو راسين ديال اكس موان زان كون اكس تنفير بلوس انفيني هنا الى جيت نحسب هاد ليميت غادي نلقى هنا بلوس انفيني هنا الى حسبت لداخل بلوس انفيني لانو دي بولينوم وتولي دو فوا بلوس ان بلوس ان مع هاد الموان دونك غتكون بلوس انفيني موان دون فورم انديتيرمين دونك كيفاش تنحيد هاد لا فورم انديتيرميني نقدر هنايا نفكر باغ اكزومبل نقدر نفكر بعدا نفاكتوريزي ب اكس باغ اكزومبل دونك هنا اكس
موان دو، والداخل نقدر نفاكتوريزي هنا الداخل ب اكس او كاري، دونك كتولي عندي ان سو اكس موان ان سو اكس او كاري. غتولي عندنا هنا اكس موان، هنا الداخل فاكتوريز واحد اكس او كاري، راه ضربنا اكس او كاري في هادشي كامل. انا شنو بغيت ندير؟ بغيت نخرج واحد اكس على برا هنا باش نفاكتوريزي ب اكس. هادي بابلي تكنيك اللي تنستعملو بعض المرات. دونك انا الفرق تاع الغاسين شي ولي عندي، تولي عندي غاسين ديال اكس او كاري مضروبه في ان سو اكس موان ان سو اكس او كاري كون اكس تون فيغ بلوس لانفيني. غتولي اكس موان، هنا تولي عندي سولمون لا فالور ابسول ديال اكس، لانه الغاسين ديال اكس او كاري سي لا فالور ابسول ديال اكس. ان سو اكس موان ان سو اكس او كاري كون اكس تون فيغ بلوس لانفيني. X plus que x tend vers plus infini, ça veut dire que x il est positif, d'accord? Puisque x est positif, la valeur absolue de un nombre positif, elle reste, ce nombre reste le même, donc la valeur absolue de x, ça devient x. Alors x est un valeur, est un nombre positif, donc la valeur absolue d'un nombre positif, c'est lui-même. Donc j'écris quoi? Limite de x moins x fois racine de 1 sur x moins 1 sur x au carré quand x tend vers plus infini. Et maintenant je fais quoi? C'est bon. Donc, je factorise par x. J'écris quoi? 1 moins racine de 1 sur x moins 1 sur x au carré. D'accord? Quand x tend vers plus l'infini. Il est assez tenu à limite de 1 à 1. On a 1 de la plus infinie 0. On a 1 dans 0. Tout l'un des racines 0. Et 1 moins 0, c'est 1. Et 1 fois plus infini, c'est plus infini. Donc, c'est plus infini. On dit que c'est car limite de la dérive est plus infini. Limite de la dérive c'est 0. Oui, ça. Est suffisant. D'accord? Très bien. Donc, d'ailleurs, c'est une justification à Chiligult. Maintenant, je passe à la troisième question. Qu'est-ce que je dois faire dans la troisième question? Voilà la troisième question. Montrer que, quel que soit x appartient à cet intervalle, on a, voilà donc, ce rapport égale cette expression. Donc, je suis un jinctu benayon. Soit, x appartient à l'intervalle. 1 plus infini. On va dire que f de x moins f. Pardon, ce n'est pas f de 1. On a seulement f de x moins 1 sur x moins 1. On va dire que f de x, c'est x moins 2 racine de x moins 1 moins 1. On a x moins 1. Et par la suite, je fais quoi pour arriver à ça? Donc, il y a de moins 1, je dois changer l'ordre. J'écris x à de moins 1 par x. X moins 1 moins 2 racine de x moins 1 sur x moins 1. Mais dans le fait que nous avons fait un chicane, nous avons fait un chicane. Donc, nous avons fait x moins 1 sur x moins 1 moins 2 racine de x moins 1 sur x moins 1. On va faire un chicane. L'expression est 9 sur 1. On a fait x moins 1. Il y a fait la racine x moins 1 le tout au carré. Donc, c'est pas comme ça. 2 racine de x moins 1. Ou x moins 1. Donc, c'est pas y racine de x moins 1. Tout au carré. Alors, je dois te racine de formule x moins 1. Il y a déjà un x appartient à l'intervalle. Ça veut dire x par moins 1. Maintenant, la différence, il est positif. On a dit que la racine est. Donc, x moins 1, il y a racine de x moins 1. Ok. D'abord, la racine est une chimère. La racine est. Il y a une racine de. On écrit 1 moins, la racine est la racine de x moins 1, ok, il y a racine de x moins 1, fois racine x moins 1, la racine est la racine, donc il y a seulement 2 sur racine x moins 1. Et comme vous voyez, cher élève, voilà, c'est le même résultat qu'on a ici. Et voilà, là, nous avons la question. Maintenant, Radi, je passe à la quatrième question. Étudier la dérivée de f à droite de 1. Donc là, j'écris quoi? Limite de f de x moins f de 1 sur x moins 1 quand x tend vers 1 plus. Maintenant, la droite de 1 égale quoi? Limite f de x, ben, je vais vous donner un de x moins 2 racine de x moins 1 moins f de 1. On va faire f de 1, il va faire de 1. Il va faire de 1. Il va faire de x moins 1. Voilà, quand x tend vers 1 plus infini. Donc là, on a l'expression, on a dit, on a dit, on a dit, on a dit, limite f de x, on a dit, on a f de 1, on a dit, on a dit, on a dit, x moins 1. Quand on a dit f de x,
يمكن لي نستغل هذا الشيء اللي عندي في الكيستيون 3. هاد ليكسبريسيون دابا راه هي هادي، هاد لو ان شنو راه غير هو ليماج ديال واحد من اللي حسبناه عطاتنا ان. دونك انا باش ما نضيعش الوقت غنمشي ديريكت مو هاد الشيء غنعوضو بهاد ليكسبريسيون ليميت ديال ان موان دو، لانه ساعدوني هنايا كان اكس تنفير ان بلوس ليميت ديال واحد راه هي ان، واللي هنا الا عوضنا بواحد تولي زيرو، دو على زيرو سي لانفيني تيبقى هو زيرو بلوس ولا زيرو موان، غاسي لا بوزيتيف تولي عندي دو على زيرو بلوس راه هي بلوس لانفيني مع هاد موان موان لانفيني، دونك ان موان لانفيني سي موان لانفيني ونجيستيفي كار ليميت ديال دو سور راسين ديال اكس موان ان كون اكس تنفير ان بلوس، يمكن نديرو لها بحال سي دو سور زيرو بلوس اي سي اكزاكتومون سي بلوس لانفيني، مع هاد الموان سي موان لانفيني تولي عندنا ان موان لانفيني سي موان لانفيني. هنا شنو غادي نستنتج؟ دونك اف ني با ديريفابل ا دروات دو ان، كتب هاد لافراس داكوغ. جو باس على كيستيون 6 او بيان لا كيستيون 5. C'est bon, la question 5. J'écris quoi dans la question 5? Pour la question 5, montrez que f est dérivable sur un intervalle. Cette question là, d'aller comme on a la dérivabilité sur un intervalle. Si tu voulais que je question comme ça, montrez que f dérivable sur un intervalle. Il a qu'un de l'intervalle ouvert, les deux côtés. On a qu'un petit peu de phrases. On a qu'un petit peu de phrases. On a qu'un petit peu de phrases. Il a qu'un petit peu de كنهضر على الانترفال اوفير كنديمونطري ان اف راه ديريفابل في هذا الانترفال غير بجمل، ولكن في البلاصه فين كاين عندنا الانترفال فيرمي هنا خاص بحال هنا في ا خاص نذكر ان راه الفونكسيون بينا راه ديريفابل في هذا الانترفال ونمشي نبينا ان ديريفابل ا دروات ديال ا، يعني خاصني ندير دو طاش. هنا عندنا الانترفال اوفير دونك ما عندناش مشكل، غنشوف غير الفونكسيون كي دايره. ها هي الفونكسيون، من بين الحوايج اللي خصنا نعرفوا انه الا كانوا عندنا دو فونكسيون ديريفابل في واحد الانترفال اي، لا سوم ديالهم يا لا ديفيرونس ديالهم ولا البرودوي ديالهم راه ديما تكون تيكون حتى هو ديريفابل في هذاك الانترفال اي. وبالنسبه الا كان عندنا دو فونكسيون ديريفابل سو واحد الانترفال اي فوقاش تنقول نسميهم او في، فوقاش تنقول او سو في راه ديريفابل سو اي، الا كان هادو بجوج ديريفابل سو اي وعاوتاني هذا خصو يكون هذاك الفونكسيون اللي كاينه في الديناتور خاصها تكون ديفيرون دو زيرو. تخي بيان، دابا شنو غادي نديرو لار ديالك؟ انا هاد الشيء غير سي كوم ان رابيل باش نذكرو. هنا ملي كنرجع لهاد الفونكسيون شنو تبان ليا؟ لا فونكسيون اف سي لا فو اي سي كري سو لا فورم ديال لا ديفيرونس ديال دو فونكسيون، هادي تنعرفها راه ديريفابل سيغ ار اون بارتيكولي سيغ ان انتربان، نكتبها كوم سا. اون ا بحال اكس هاد الفونكسيون هادي بلا ما نسميها نربزها غير بحال est dérivable sur R en particulier sur l'intervalle 1 plus infini. C'est bête. Ou là, je dérivable sur R, mais c'est une fonction polynôme. C'est bête, je suis calme. Et la fonction là, voilà. Cette fonction, l'équine est d'accord. باش نقول الفونكسيون راسي راه ديريفابل خاص هاد الفونكسيون اللي كاينه لداخل، نقول راه ديريفابل سيغ اي نقول و اي ستريكتومون بوزيتيف سور، دونك نقدر نقول اف اي ديريفابل اي ستريكتومون بوزيتيف سور لانترفال ان بلوس انفيني، عقلوا على هادشي داكوغ. دونك هاد الفونكسيون اللي هي غاسين اكس موان زان اي ديريفابل سور لانترفال ان بلوس انفيني، لانه باش نبين واحد الفونكسيون نذكر بها هادي الفونكسيون واحد الفونكسيون غاسين اون بينها راه ديريفابل سور اي فواحد لانترفال اي، شنو خصني ندير؟ خصني نبين هاد الفونكسيون اللي كاين داخل انا ديريفابل في اي اي ستريكتومون بوزيتيف في هذاك لانترفال اي. دونك باش نقول هادي راه ديريفابل سور لانترفال ان بلوس انفيني خاص نكتب واحد لافراز ان هادي الي ديريفابل سور هاد لانترفال لانه فونكسيون بولينيال اي اوسي الي ستريكتومون بوزيتيف، هادشي كامل نكتبو دي فراز داكوغ. دونك في الاخر دونك اف اي ديريفابل سور هاد لانترفال كوم لو ديفيرونس comme la différence de deux fonctions dérivables sur 1 plus infini. Il y a une dernière des phrases que tu veux. Gâche les gifts, pas de route de la rédaction. Un adresse comme Tariqa. Et je passe à la sixième question. La sixième question, je vais dire. Un DNA, pas de fonction, on dit la dérivation. Très simple. On a une dérivée, on dit. On a F est dérivable sur l'intervalle. On a la dérivée.
كلشي تيعرف يدير مانتنون لا ديريفي، اللي عنده مشكل راه كاين واحد لا فيديو في لا ديريفي ارجع ليه ما يلقاش مشكل. ربما هنا يطرح لكم مشكل، ما كاين مشكل ملي نحاول ندير لكم لا ديريفي ديال هادي. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ اف بريم دو اكس، اكس موان دو راسين ديال اكس موان زان بريم. هنا الديريفي ديال هادي سي ان، الديريفي ديال هادي موان دو نخليها وندير غير الديريفي ديال هاد الغاسين. دونك الديريفي ديال هاد الغاسين شناهي؟ كندير الديريفي ديال هاديك اللي كاين لداخل على دو غاسين ديال اكس موان زان. من بعد هاد دو غادي تمشي مع دو، باردون لو ان يبقى في بلاصتو، موان الديريفي ديال هادي سي ان على غاسين اكس موان زان. غندير توحيد المقام لانه مازال موصلش لداكشي اللي عاطيني. تولي غاسين اكس موان زان موان زان سور غاسين اكس موان زان. هنا مازال ما وصلش هاد الريزلت، دونك هنا باش نوصل هاد الريزلت نقدر نضرب في الكونجوغي ديال هذا. وحنا عادة كنكون نحسب اف بريم وكتخرج ليا مثلا فوق واحد الغاسين كاين الفوق، نحاول هداك الغاسين نحيدو. هنا إلا بغيت نحيد هاد الغاسين هنايا فكنضرب في الكونجوغي ديال هادشي كامل. دونك إلا ضربت في هاد الكونجوغي شنو يولي عندي؟ يولي عندي هادي اوكاري موان زان اوكاري، وتحت تولي عندي غاسين اكس موان زان داكوغ في الكونجوغي اللي هو غاسين اكس موان زان بلوس اه. هنا الى سامبليفيت واحد غادي تولي عندي هنا الفوق، ولا درت السامبليفيكاسيون هادشي تولي عندي اكس موان 2، والتحت تولي عندي غاسين ديال اكس موان زا فاكتور غاسين ديال اكس موان زا بلس 1. فوالا راه سي ليكسبريسيون اللي عندنا هنايا كنت نكون جاوبت. ساتيام كيسيون، شنو عندنا في ساتيام؟ دريسي لو طابلو دو فارياسيون دو اف. ودي العزيز غير دابا تقلق شي بلاصه نكمل هاد الفيديو ونمشي انا نجيب بي كارا دير شنو نجيب واحد بي كارا واحد. Donc voilà, je m'excuse. Voilà, c'est mon fils. Voilà, il était à côté de moi. Donc je suis allé, j'étais pressé, mais c'est bon maintenant. Ramchad, sa maman. Donc nous filmons le comme l'art d'Alicon. Dresser le tableau de variation de f. لا فونكسيون هاهي فين هي، دابا نحاولو نطلبها أوروبا. فوالا دونك سات بالنسبة لطابلو دو فارياسيون. شوفو الله يرزقك، طابلو دو فارياسيون كيتعلق بالديريفي ديال لا فونكسيون. كي داير الديريفي؟ دونك شنو نجي نكتب هنا؟ أون كيلكو سوا إكس أبارتينا د لانترفال، ولا ندير غير إكس كبر من واحد، يعني تنقول إكس كبر من واحد صافي إكس أبارتينا د لانترفال. شنو عندنا؟ إف بريم دو إكس شنو تتساوي؟ هي إكس موان دو على غاسين ديال إكس موان زان فاكتور غاسين ديال إكس موان زان بلوس أن. تخي بيان، مزيان. باغ لا سويت شنو عندي هنايا؟ طابلو دو فارياسيون فوالا. دونك هنا خصني نحدد لو سين ديال إف بريم باش ندير طابلو دو فارياسيون. هنا شنو تلاحظ؟ أنو المقام إلي بوزيتيف، هاد الغاسين بوزيتيف، هنا بوزيتيف بلوس بوزيتيف سي بوزيتيف، دونك ما عنديش مشكل في المقام. دونك مقام بوزيتيف، إلا كان هذا بوزيتيف حتى هاد إف بريم تكون بوزيتيف، علاش؟ لأن بوزيتيف على بوزيتيف يبقى بوزيتيف، ولا كان هذا نيجاتيف حتى إف بريم تاهي تكون نيجاتيف، لأنو نيجاتيف على بوزيتيف غتبقى حتى هي. دونك جو سينيا سا، أون أ، أون أ، كيلكو سوا إكس كبر من واحد. غادي يكون عندنا هادشي كامل غاسين ديال اكس موان زان فاكتور غاسين ديال اكس موان زان بلس 1، إلي تخي كليغ راه باين كبر من زيرو، لأن هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف. دونك لو سين دو اف بريم دو اكس إي لو سين دو كوا ديال هاد النيميراتور لي هو اكس موان 2، نقدر نديرو بين قوسين. حاجة تانية قبل ما ندير طابلو دو فارياسيون نمشي نشوف اف بريم فين كتأنيولا. اف بريم كتساوي زيرو سي ايكيفالون كو اكس موان دو على داكشي اللي عندنا هنايا كتبو كامل ايكال زيرو سي ايكيفالون كو نيميراتور ناخدو بوحدو ايكال زيرو سي ايكيفالون كو اكس ايكال دو. دونك لقينا اف بريم كتانيولا في دو. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ندير طابلو دو سين داكوغ. كندير هنا اكس، هنا اف بريم دو اكس، وهنا اف دو اكس باش نديرو لي فارياسيون هنايا. هنا ندير دومين دو ديفينيسيون. شنو دومين دو ديفينيسيون؟ هو واحد بلوس لانفين داكوغ. وعند ا هنا كاين فيرمي، دونك الامور عندي مزيان.
هنا في واحد لقينا اف ني با ديريفابل ادروات ديال واحد، دونك هنا خصني ندير دو بار على واحد. ملي تكون اف ني با ديريفابل ادروات ديال واحد العدد، بمعنى اف راه ني با ديريفابل في هذا العدد، وبالتالي غتكون لا فونكسيون اف بريم ني با ديفيني في واحد، دونك ضروري ندير هاد دو بار. شتي ملي كنشوف هاد دو بار كاينين في هاد لاليم اللي في اف بريم، كنعرف ان اف ني با ديريفابل في هذاك العدد. هادي من الامور اللي خصنا نكونوا عارفين. الله يرضي عليكم، سي بيان. من بعد عندي دو، نشوف فين غادي تكون هنا دو. غتكون في شي بلاصه هنايا، داكوغ. اف بريم لقينا كتنا انيلا في دو. حنا شنو قلنا على لو سين ديال اف بريم؟ ديجا قلت لو سين ديال اف بريم هي لو سين ديال اكس موان دو، دونك كنتخيل هاد اكس موان دو هي اللي مكتوبه عندي هنايا. دونك تخيل اكس موان دو كاين هنايا، كناخدو لو سين ديال ا في هاد البلاصة والعكس في هاد الجهة. دونك لو سين ديال ا هنا ا راه هي ان بوزيتيف، دونك ندير بلوس وهنا تكون موان، وبالتالي غتكون الفونكسيون هنا بيسكو نيجاتيف غتكون ديكخواسون، هنا بوزيتيف غتكون كخواسون. هنا كنحسب اف ديال دو شحال تساوي اف ديال دو، غتكون واحد غاسين دون موان دو غتكون زيرو. فوالا وي سي زيرو. لا اتون، هنا تكون ان، هنا دو ديجا، دونك سي زيرو. وي الى حسبنا نلقاو زيرو. هنا ليميت بعدا عند لا فونكسيون اللي ديفينا ان، نحسب غير اوليو باش نحسب ليميت غادي نحسب غير ليماج ديال واحد. حنا الى حسبنا ليماج ديال واحد غادي نلقاو نلقاو زيرو، باردون. اوكي الى حسبنا ليماج ديال واحد نلقاو ان، داكوغ. غتكون هنا زيرو هنا واحد. ليميت عند بلوس انفيني ديجا كنا حسبناها، معقلش شحال كنا لقينا. شوف راه كنا لقينا بلوس انفيني، هنا نجي ندير بلوس انفيني. صافي سالينا هنايا، دونك الطابلو فارياسيون. دابا جو باس على على ويتيام كيسيون. هاد لا كيسيون غتولي تشوفوها العام الجاي في تانية بكالوريا بكثرة. كيعطيني طابلو دو فارياسيون، من بعد تيقول لي ديدوير ان اف اكس كبار من زيرو. هنا راه ممكن لا كيسيون بدلها بطريقة اخرى، يقول لك ديدوير لو سين دو اف. هنا كنشوف طابلو دو فارياسيون واش فيه دي فالور مينيمال ولا ماكسيموم. هنا شنو تلاحظ في طابلو دو فارياسيون؟ دابخي طابلو دو فارياسيون كتبها اون ديتاي، اون كواق زيرو ايت اون فالور مالا مينيمال دو اف سور ان بلس انفيني، داكوغ. سور ان بلس انفيني سي تادير تحت منا غادي يكتب سي تادير كو انا نجو نكتبها ناخد شي ورقة اخرى. سي تادير شنو تيعني هادي ملي تنقول ان زيرو فالور باغ ديفينيسيون؟ سي تادير انو كيل كو سوا اكس ابارتيان هاد لانترفال، اف دو اكس كتكون كبر من هاديك الفالور مينيمال اللي هي زيرو، و تنكون جواب تاع لا كيسيون. دونك هنا راه غير ديدوكسيون، يعني غير استنتاج، تشوف غير طابلو دو فارياسيون و ها الامور هي سالات. كون كانت هادي فالور ماكسيمال غادي تكون عندنا اف اكس صغار من هاديك الفالور ماكسيمال. شيرز اليم، ميرسي انفينيمون ا فوتخ attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois inchallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.